السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. المهم هادو حواله ديال العيد ان شاء الله. هادو بالنسبة دايرين لهم العيد الكبير ان شاء الله. اللي خصو شي حولي ولا شي حاجة مرحبا. الاثمنه بين وبين، كاين اللي كيرعاو خلاص دوك الصغار ما بين 3000 درهم، كاين 4000 درهم، كاين 5000 درهم. هادو كما كتشوفوا حواله كبار واصلين حتى 6000 درهم على حساب، كاين 6000 درهم، كاين 5500، كاين الرباعي، كاين التني، كاين سنان الحليب. الخروفات حتى هما ان شاء الله راه كاينين. اللي خصو شي حاجة يتواصل معنا مرحبا. كاين النواحي ديال مكناس، النواحي عين الجمعة، المهم بعد على مكناس بشي 50 كيلومتر بالضبط. وكما قلت الاخوان كاين الحوليات حتى هما، وكاين خرفان صغار. بالنسبة للماكله كنعطيهم الشعير، الفول، مرة كنعطيهم الربيع، مرة يعني مرة في السيمانة كيخرجوا شوية عطيتهم الفطور قبيلة يتمشاو شوية، حيت راك عارفين الحولي ديما في المربوط شوية صعيبة، كيخرجوا يسرحوا شوية عاد يرجعوا عاوتاني، كيشربوا الماء، تياكلوا شوية ديال البال ديال الفرينة، ومرة كنعطيهم شوية ديال النخاله عاوتاني شوية، ماشي ديما صراحة، مرة على حساب الشحمه، كاين اللي ما تيبغيش الشحمه. وكما قلت في الاثمنه كاين حواله صغار سارحين على برا مع الغنم. هما بالنسبة لهادو يعني من 5000 درهم حتى 6000 درهم. كاين اللي moyen شوية، الاكثرية كاين حواله كبار 6000 درهم، حاجة مليحة ماشي العلف نقي. واللي جاي يشوف على عيني راه غتشوف الخروف بالخصوص راه مازال تبارك الله 60 يوم، شي الحولي تبارك الله من دابا 60 يوم. بحال هاد الكحل الصغير اللي شفتو دابا تبارك الله من هنا للعيد راه غيولي تبارك الله moyen، يعني تقريبا ممكن 3500 3000 درهم، هادي اقل حاجة يجيبها لك دابا حاليا في السوق. اللي مشى للسوق وشاف شنو كاين راه غادي يعرف شنو كاين. لا لا كياكلوا وحيدي. انا ما نعطيش عين شفين. اسكت وتحية الاخوان اللي كيتفرجوا وكيدعمونا، شكرا لكم بزاف. واللي بغى شي حاجة مرحبا، انا نخليكم النميره ان شاء الله 06 27 09 05 16، ودابا نخليها لكم لتحت في الفيديو. وشكرا لكم بزاف، وما تنساوش تدعمونا وديروا ابوني، وتحياتي لجميع الاخوان. جينا أميرة أميرة حتى الفرق كنتي أميرة كنتي.